واش بخبارك الا قلت لك ان الجزائر حاليا كتعيش عزله اللي ما عمرها عشتها من قبل؟ واش بخبارك ايضا ان هذه العزله اللي كتعيشها سببها الرئيسي هو الصحراء المغربيه؟ هي عزلة عربية ودولية تعيش على وقعها الجزائر وإفلاس دبلوماسي لم يتغير. تخيل معايا ان زائد على هذه العزله اللي هي فيها بغات تزيد جبت صداع بين المغرب وايطاليا بسبب اخبار كاذبه تم الترويج لهم، اللي خلى بطبيعه الحال ايطاليا تخرج ببيان رسمي وتوضح فيه هذه المساله. شددت إيطاليا اليوم الدعاية الجزائرية وجددت تقديرها لجهود المغرب الجادة وذات المصداقية لحل قضية الصحراء المغربية. شنو اللي دفع الجزائر انها دير هذا الفعايل وتحاول انها تغطي على الفشل اللي كتعيشوا حاليا في الدبلوماسيه ديالها؟ الجزائر حاليا ما بغاش تفهم حاجه واحده واللي هو ان الصحراء مغربيه، والى اي دوله غتأيد الحكم الذاتي في الصحراء المغربيه الجزائر غتقطع علاقتها معها فواحد النهار غتبقى بوحدها. وبعيدا الصحراء المغربيه الا جينا نهضروا غير على الدبلوماسيه الجزائريه مع جل الدول المجاوره غنلقاو ان عندها مشاكل كثيره وقطع الكثير من العلاقات. تعليق الجزائر معاهدة الصداقة وحسن الجوار والتعاون مع إسبانيا. العلاقات الجزائرية الفرنسية تعود إلى مربع التوتر من جديد. مرت العلاقات السعودية شهدت مرحلة فتور بسبب الاختلافات في وجهات النظر حول عدة قضايا. شنو اللي خلى من هذا الشيء كامل الجزائر تلجأ للبرتغال؟ الزيارة الأخيرة اللي دارت بون البرتغال، يعني شنو هو الهدف من الشيء كامل؟ ايضا كيفاش او شنو هما السياسات اللي كتنهجم حاليا الجزائر للتغلب على هذه العزله اللي كتعيشها؟ واش روسيا هي حقا الورقه الاخيره اللي كتلعب بها الجزائر لفرض المكانه ديالها، او لا هادشي غير وهم كتعيشوا الجزائر ما كفاهاش الخراب اللي كديروا بالسياسه ديالها المرتجله من هذه سنين وسنين؟ وقال ترى مثلا نوض الصداع اللي كاين بين المغرب وايطاليا بسبب مركز الخدمات للتاشيرات اللي دارته ايطاليا في سندوف، بحيث الجزائر استغلت مركز الخدمات للتاشيرات اللي دارته ايطاليا في سندوف واللي كان الهدف ديالو فقط هو تسهيل الحصول على التاشيرات لا اقل ولا اكثر. تخيل معايا ان الجزائر روجت لهذا الخبر على ان ايطاليا دارت هذا المركز في سندوف كرساله للمغرب بان الصحراء ماشي مغربيه، وهذا الشيء اللي العكس تماما واللي خلى ايطاليا في البيان الاخير ديالها تخرج وتنفي بشكل قاطع هذه الهضره. حيت ماشي غير هذا الشيء وصار، ايطاليا اكدت في نفس البيان ان موقفها تجاه الحكم الذاتي في الصحراء المغربيه هو ثابت وما تغيرش. الدعاية الجزائرية فإذا بهم يبحثون عن أساليب أخرى في خطاب دائم مع الشعب الجزائري للتغطية على فشل في مجالات عدة. هذا التشويش اللي كديروا الجزائر المغرب هو بدافع واحد واللي هو يدفع المغرب انه يخرج ويهاجم ايطاليا، واللي بالحقيقه كيدل على ان الجزائر ما عارفه والو في الموضوع في العلاقه اللي كتربط بين المغرب وايطاليا. وباش بلا ما ندوي بزاف على هذه النقطه غنهضر على اخر اتفاقيه اللي دات بين المغرب وايطاليا في شهر 11 2019 اللي كان فيها بعد سياسي ودبلوماسي وايضا واحد الحاجه اللي هي مهمه هو البعد التجاري. الدبلوماسيه الجزائريه الحاليه غاديه بها الهلاك، والغريب انها ما كتفهمش راسها، الشيء اللي خلى ايطاليا كما تنقولوا تحطها بوجهها وتكذبها امام الجميع بسبب الاخبار الكاذبه. الدبلوماسيه التي يسيطر عليها العسكر انا اعتبرها غير دبلوماسيه، هذا اولا. ثانيا خرجات الدبلوماسيه الجزائريه حاليا تؤكد على غياب فكر سياسي. وإلا جينا دابا ندويو على علاقتها بجميع الدول واللي اغلبها علاقات متوتره، غنلقاو ان الجزائر مازال ما بغات تفهم حاجه واحده واللي هو ان موضوع الصحراء المغربيه انتهى جداله. راه ما يمكنش اكثر من 100 دوله في العالم معترفه بمغربيه الصحراء وهي باقه عندها امل، وباقه تبع اي دوله خدات موقف تجاه مغربيه الصحراء كتواجهها برده فعل وجيه اللي كيخلق توتر. من جهه اخرى واحد الحاجه اللي عارفها الجميع هو ان البرتغال كتأيد الحكم الذاتي في الصحراء المغربيه، وشراكة استراتيجية تربطنا مع البرتغال ودعم متجدد لمقترح الحكم الذاتي وحل النزاع المفتعل. مع كل هذا والشيء اللي سمعتيه الجزائر ما بغاش تقبل الوضع وتزيد تكمل بحاجه واحده اخرى، بل باقي عندها امل انها تغري البرتغال بالغاز ديالها لعل وعسى تبدل الراي ديالها في قضيه الصحراء المغربيه. يبحث الجانب البرتغالي عن اتفاقيات جديدة في مجال الطاقة حيث تزود الجزائر البرتغال بحوالي 80% من احتياجاته السنوية من الغاز. السبب كما الكل كيقولوا هو ان زياره البرتغال دارت اتفاقيه رابح، يعني كيقولوا او كيدعيوا ان الشركات البرتغاليه كتخدم عمال جزائريين، اللي بلا ما ندخلوا في التفاصيل ونكشفوا الحقيقه ديال الامر، حيت هادشي اللي غتربح الجزائر قليل وقليل بزاف مقارنه مع داكشي اللي غتعطيه هي البرتغال. اللي ولينا حاليا كنشوفوا من هادشي كامل اللي ذكرناه من قبل هو ان الجزائر الا بقات غادا على هاد المنوال والانتقادات اللادغه لاي دوله بحال اللي وقع مع السعوديه واللي حاليا بيناتهم خلاف، فالا بقات بحال هكا وغادي على هذا الريتم فغتبقى واحد النهار بوحدها وما غتربح حتى وزه. كيقولوا اخبار ان الزياره ديال تبون روسيا غتكون في الشهر الجاي. هاد الزياره كيحاول يبين منها تبون ان الجزائر هي ليست وحيده وباقي عندها علاقات قويه مع دول قويه،
الشيء اللي في الواقع وكنا عارفينه هو العكس ديال هادشي تماما. روسيا عندها هدف واحد، هو انها تقلب على ما تاكل من الجزائر وصافي. اوكرانيا اللي حداهم ملاصقه معاه وما حناتش فيها، بقى غير تحن في الجزائر. اما الا قال لك شي واحد غير الهضره اللي قلت لك فعرف بانه غير تيكذب عليك. اللي نتمناو من هادشي كامل هو ان الجزائر تحاول تنمي في الدبلوماسيه ديالها والعلاقه ديالها مع جميع الدول. حيت الا ما عقلتش بالقالب دابا غتلقى راسها في عزله اكثر من هاد العزله اللي هي فيها حاليا. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى النقر على زر لايك وترك تعليق محفز، وإذا كانت هذه أول مرة تتابع فيها قناة لا تتردد بالنقر على زر اشتراك وتفعيل الجرس لتتوصل بآخر مستجدات.